ركزي على الحركات ولا اختي، لازم الكل يندهشوا من قدرة المرأة تبعنا على الخطابة والفصاحة والشعر. يلا خلصنا بلو ضبجتنا. يا سمعنا ولو سهرة. اسمعي اختي، هاتي ايدك ليلة عيدك، شدي حالك خلي شمسك تمحي ليلك، من منديلك نعمل راية بيوم المرأة ونغني لك، نكتب ورقة نخبر فيها الصبح الجوية انه العتمة وريح الفرقة مالو مطرح بمواويلك. هاتي ايدك، هاتي ايدك. ليكي ولا اختي، ليكي طلع علي، شايفة بآخر كلمة بتقوليها هيك بتمدي ايدك، هاتي ايدك، هاتي ايدك. يلا لشوف. بهي إلا بهي اخوي. لك باليمين، باليمين حط الليفة بالصحن. قولي هاتي ايدك، هاتي ايدك. هاتي ايدك، هاتي ايدك. يعني هيك هيك، هاتي ايدك، هاتي ايدك. استغفر الله العظيم، لك انت شو دحشك له سهري؟ المهم بديعة تعرف. شو بكم لا سنقول عم في عيونك صح، يعني اذا انا رجال ونص لازم اكون حمار بالمرأة. ولا منك إله العمل لا تعلقوا ببعض هلا ها. ليكي اختي، هلا انا بقول وانت بتردي وراي ها، ما طولت لك هي مشان تنحفظ معي. ولا شو شايفني تصمة بضربك كفين ها؟ طولي بالك، طولي بالك، يلا قولي وراي. شدي حالك خلي شمسك تمحي ليلك. شدي حالك خلي شمسك تمحي ليلك. ها بعرف قول ولا ما بعرف؟ بتعرفي بس ما هيك، ما هيك. شدي حالك، شدي حالك. شدي حالك، شدي حالك. خلي شمسك خبر فيها الصبح الجاية انه العتمة وريح الفرقة مالهم مطرح بمواويلك. وحدة وحدة اخوي. سهلة شبابك، صار لي ساعة بحفظك اياه. ماشي معلش كمل هالصحن وبعدين بحفظها. كملي، اسمعيني وانت عم تكملي. ماشي. هاتي ايدك، هاتي ايدك ليلة عيدك. خلي شمسك. هاتي ايدك، هاتي ايدك ليلة عيدك. خلي شمسك شو بلا؟ لا تدحش حالك ولو سهري، خلي بديعة هي اللي ترد وراي العمى. لك شبك شبك انت شو جعزك؟ بنتعلم انا والانسة بديعة، شو شغلة يعني عادية ولا عادية؟ وليه اختي؟ ليك الورقة هون ها، خدوا دبروا راسكم بالاذن. بالالف بالحجرة. شبك؟ هاتي ايدك. هو هيك قال الشعر. شو الله لا يعطيك العافية ما حاجة كاتبة موصل. هاتي ايدك، هاتي ايدك، هاتي ايدك، هاتي ايدك. خلي شمسك هيك بايدك.